بكم تنطلقوا من جديد في حلقة جديدة. اليوم غنهضروا شوية على الأمومة. واحد بنت عايشة في واحد المدينة صغيرة، ديك المدينة تابعة لمدينة فاس. هاد البنت كانت عايشة مع عائلتهم، وعائلتهم محافظين بزاف، عائلة محافظة. عندها خواتاتها كبر منها تزوجوا، بقات هي قرات شي شوية ولكن وقفت على الدراسة وما تزوجتش. ما تزوجتش، بقات عايشة مع دارهم. واحد السيد من القبيلة ديالهم، من العائلة ديالهم، شيفور ديال واحد الكاميو، كان هضر فيها مع دارهم قالوا ليه لا. واحد الوقت قالوا ليه لا، راه باقا صغيره وباقي ماشي ديال الزواج، باقا متبع قريتها وكذا وكذا. كان ديك الساعه البنت وصلت واحد 16 عام في عمرها، ولكن ماشي غير قالوا ليه راه هاد البنت باقا صغيره، عائلتها ما حاملينش داك السيد وما حاملينش عائلته وما تيبغيهم شيء، ومحتقرينه شويه، هما شويه مرفعين واخرين شويه هابطين مرفعين. ما بحال قالوا ليه كاع ما تصدع راسك معانا. هذاك السيد لما قالوا ليه اعتذروا ليه، قالوا ليه البنت باقا صغيره، ولكن هو البنت تيبغيها، واخا هو كان شاب وكان شيفور وباقي صغير باقي جن ما مجوج شيء، ولكن ديك البنت بقى تيبغيها، وبقى بجميع الطرق تيحاول يتقرب ليها. لما تصادفها خارجه، لما فاش كانت تقرا تيتبعها، كتب لها شي برا، يهضر معاها، وكانت واحد العلاقه خفيه بيناتهم بجوج. كنت تيصيفط لها شي بنات صحاباتها، راه بغا يتزوجك وراه بغا يدير، والراجل راه تيسوق الكاميو وراه كذا وراه كذا. والبنت بقات تبغيه، هو بقى تيبغيها، رغم ان العائله ديالها كانوا ناس كيما غنقولوا ملتزمين محافظين. فين خرجتي فين جيتي، شحال في الساعه في غتمشي. لما البنت وصلت 18 عام حبسوها من القرايه، حبسوها، شموا الريحه في داك الخينه، راه تابعه صافي، ولات غير الدار. هو بقى تيتقرب ليها، يصيفط لها مع البنات، يصيفط لها رساله مع شي وحده عنده فيها ثقه، يصيفط لها في الاخر قال لها شوفي عرفتي اش غيجيك مليح، انا راه غنتزوج بك باش ما كان. وخبرها وقال لها انا راه تقيت مع واحد الشيفورات غادي نمشيو للعراق، وانا غادي نخدم في العراق شيفور، وتما راه كاين الفلوس وكاين هذا البترول وكذا، ولكن عولي ما تزوجيش وما تخليش يقربوك شي واحد، عولي انا غنجي من تما غنتزوج بك، عولي على هذه القضيه هذه. ولا صيفطك شي براها في غنصيفطها عند واحد صاحبتها، وغتاخذي البرا من عند صاحبتها، وهذيك صاحبتها غتكون بيناتنا وسيطه بيني وبينك. اتفقوا على هذا الشيء خفيه هو وياها، وفعلا هو مشى للعراق، مشى واحد الشركه كانت قيلته، مشى للعراق، بقى خدام في العراق. اليوم غدا، ولكن ديما تيصيفط الرسائل، وديك البنت تعطيها وتتجاوب على ديك البنت، وديك البنت تصيفط ليه، حتى كتب لها قال واحد المره غنجي وهاد المجال غتمشي معايا، ما فيها لا هادي لا هاديك، نمشيو تما، انا ما بغاوش داركم يجوجونا هنا، نتزوجو تما، وعندي الطريق باش نديك، ما كاينش حتى شي مشكل، حنا لا بغينا نديو عيطنا تنديهم، ما كاين لا دبر لا فيزا ولا دير. المهم خصك توجدي من تحت الباسبور ديالك، يكون عندك باسبور ديالك موجود. لما جاو عنده واحد الشهر ونص ديال الكونجي، هنا ساعدها على الجواز ديالها، ساعدها من تحت، ساعد البنت وخدات الجواز ديالها. وهنا ذكرت لدارهم قالت لهم فلان تيبغيني وانا تنبغيه وبغى يتزوج بيه، بغى يجي عندكم هنايا. دارهم بقاو في داك الشد والرد، العمامات تيقول تزوجها، عائلتها لا والله لا تزوجها، خوتها والله تنقتلوا باباك، والله كذا ولا هذا ما هذه. المهم السيد جا خطبها بز منهم، خطبها وقال لهم غنديها وهذه دير كاغيط كوديها، لا ما يديرش لا يدير عرسنا لا بعدا، لا قال لهم نديروا الكاغيط وتمشي معايا السيده. المهم مشقه النفس
باش ديك السيده هداتهم بالانتحار ونوضت لهم الصداع، هذا راجلي وتنبغي وخليني نمشي معاه وماشي شغلكم فيا وكذا وكذا. والمهم السيد نيت فعلا صاوب السيده الفيزا وداها لا اسلام ولا يبيه، عائلتها ما بغاتش والبنت بغات تنتحر لهم، وشي وحدين جيرانها معاونينها، شي عمامات اقرب معاونينها، وداها للعراق بقى معاها تما. ولكن دارها داروا معاهم دارهم، مشيتي معاه فضيتي معاه ضربي علينا، ما نشوفوك ما تشوفينا. كاين بزاف العائلات ديك بحال هكا، كاين بزاف العائلات بنتهم تتبغي واحد ولا ولدهم تيبغي وحده، ولكن العائلات تيدخلوا لمشاكل ما بين العائلات بجوج، لمشاكل ما تيبغيو شيء، لشي حوايج حاكمين عليه بها وهي ما حاكماش به، المراه ما تحكمش عليه بداك الشيء اللي بغاتو، وعائلتها تيحكموا عليه بواحد الحكم خايب على داك السيد. هذا الشيء واقع. يكونوا جوج بنات مدابزين مع عائله، هاد البنت مدابزه مع هاد بجوج عائلات، ما يخليوش خوت، هذه ما تخليش خوها يتزوج هاد البنت والاخر ما يخليش يتزوج هاد البنت. باقي عندنا هاد الشيء، ماشي عندنا عند بزاف الدول اللي باقيين شويه شاده فيهم ديك التقاليد العوجه وداك الشيء. مشى معها للعراق، بقات عايشه معها في العراق، حملت معها في العراق، حملت معاه يلاه درت واحد 3 شهور، وقع المشكل ديال العراق، وقع الحرب ديال العراق، وهزوا دوك الناس اللي عندهم كاميونات وهزوا رجال على العيالات، وهذا الشيء راه معروف في التاريخ ديال حرب العراق، حرب الخليج راه معروف هذا الشيء، وهزلوهم وداو راجلها كيما داو واحد المجموعه ديال الناس العماله اللي تيخدموا تما، لا مغاربه لا توانسه لا جزائر لا كذا كذا، وداهم واحد الجهه بدوك الشاحنين وداك الشيء بحال دارهم درع ضد الهجوم الامريكي، دروع بشريه حطوهم تما، وتقطعت العلاقه ما بينهم وبين رجا وقت الحرب. ما بقاش فينك ولا ما فينك، فينك ولا فينك. واحد النهار تفاجات جمعوا واحد المجموعه ديال العيالات اللي تيغوتوا اللي تيطالبوا داك الشيء، تجمعوهم وصيفطوهم في حالتهم، بزاف العيال تخرجوهم وصيفطوهم في حالتهم. شكون اللي قام بهذا العمل؟ واش هذا الشيء كان مسيس؟ واش الدوله دارت هذا الشيء؟ ولكن كان واحد الطار ديال واحد المجموعه ديال العيالات، كان اللي تيقول حنا بغيت نمشي تقول لها زيدي، كان اللي تقول راجلها فينا هو تقول لها زيدي، كان اللي فعلا هي بغات تمشي في حالتها للدول تصيفطوها، مجوجات وغير مجوجات صيفطوا واحد المجموعه ديال العيالات، وهذه السيده كانت منهم اللي قالت غنرجع بعدا لبلادي حتى يجي راجلي، ولكن جات حامله ودخلت للمغرب، مشات عند عائلتها ما قبلوهاش. اولا ما هبطتش عند عائلتها، مشات عند واحد عمتها تحميها، قالت لها انا جيت وكذا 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 وكذا، قالت لها جيتي حامله كي غنديروا مع عائلتك وخوتك؟ مشى عند عائلتها قال عائلتها ما تدخلش علينا وما تجيش عندنا، ما تجيش عندنا صافي. كانت تبقى مع راجلها جراو عليها ولا دبر راسها ولا طلقها ولا شنو بينه وبينها، ما تجيش عندنا وما تقربش لينا. البنت دارت وهي حامله وعندها شي 5 شهور في كرشها، مشات عند عمتها قالت لها تعرفي يا بنتي غتنوض عليا الصداع ويجيو يهجموا عليا هنايا، وتعرفي داركم واعرين، وتعرفي كذا كذا، وتعرفي انا ما عنديش شيء، وتعرفي كذا كذا كذا. شافت واحد صاحبتها في فاس، اتصلت بها، كانت بنت حومتهم تتقرا معها مزوجه في فاس، ومشات عندها وقالت لها ودي انا اش واقع ليا اش واقع ليا، وعندي شي شويه فلوس جبتها معاه ما عرفتش اش غندير. قالت لها ديك البنت اختي اش غندير لك انا مرحبا بك الا غتجي عندي وتجلسي عندي، ولكن غادي تشوفي الدار والراجل والدراري وخصك تخدمي على راسك وتخدمي على بنيتك، انا غندبرك في شي كرا وتكري، ندبرك في شي كرا وانت خدمي على راسك، تعرفي ديري بزاف د الحوايج وانت خدمي. كان الخدمه الحمد لله فاس هنا وهنا ودبري وهذا وهذا، وداتها عند واحد المراه، وديك المراه بوحدها عايشه، مراه كبيره وعندها ولدها عايش الفوق. ديك المراه داتها كرات لها واحد البيت وسكنتها في ذاك البيت، وبقات تدخل ديك الفلوسات اللي باقي عندها تتصرف منهم، ولا تدبر على خدمه وهنا. دبرت على واحد الخديمه، دبرت عليها وبقات خدامه ديك الخديمه تمشي وتجي، ولكن واحد الوقت جا وقت الولاده، ديك المراه عندها ولدها واحد الخطير دري مسمكر عايش فوق في بيته وداك الشيء. قالت لها المراه بنتي دابا اش غندير الله يرضي عليك بنيتي، غيقول لي دابا غتولدي عندي وشنو غديري؟ غيبقى هاد الدري يغوت هنا في الليل، وهذا تعرفي هذا المسخوط هو فوق مني تعرفيه، وانا مسكنك هنايا تنقول لها غير مؤقته، دابا تمشي دابا تمشي، حتى فلوس كذا تنعطيهم لها وتسديها فمو، تعرفي هو تيجيب صحابو وتيجيب كذا كذا، دابا اش غنديرو؟ قالت لها وانا ما عرفتش اش غندير. قالت لها شتي من غتولدي شتي اش غديري؟ سير عطيه يديه الخيريه ولا عطيه لشي واحد يشوفك كيديري تهني منه. كيفاش غتعيشي بهذا الولد انتيا؟ كيفاش غتعيشي دابا؟ داركم جراو عليك، راجلك ما كاينش، حتى واحد ما بغاك، خصك تخدمي باش تاكلي وتشربي، واش تبقى هزاه مركباه
واش كذا كذا. السيده خمات مسكينه تعيط ما لقات ما دير، قالت لها الولد فرج الله، ولدها تكبر عندها من الكلام. تقول لك السيده والحكايه ديال هذيك السيده اللي هي مؤسفه بزاف، انها نهار ولدت عند ديك المراه كان داك الدري مع شي صحابو الفوق تيشربوا داك ولد هذاك المسخوط، وهي تتولد لتحت، وقالت لها شوفي لك انت غتولدي كي غنديروا دابا، واش نديك السبيطار؟ قالت لها لا راه ما عندي انا لا اوراق لا مولي بوي غيقول لي ولدك غير شرعي، ما شفت معايا حتى ورقه انايا وغيشدوني البوليس. قالت لي غتولدي عندي غنجيب لك واحد قبله تولدك هنايا، ولكن صبري ما تغوتيش الله يعطيك الصحه، راه هاد المسخوط يدير ليا شي مصيبه. ولات جابت لها واحد قابله وولدت داك البنت تتقول بانه كانت تدير تجيب لها واحد الفوطه تديرها في فمه باش ما تغوتش، تتولد ما تغوتش ما ديرش هذاك الواد ديال المراه تتوجع وتتولد، وولدوها مسكين في الصمت باش الاخر ديال المشجره مع اصحابه ما يسمعش يهبط ونردو من الصباط وخرج هذيك المراه. ولدتها مسكينه كما بغى كل حال في ديك الدار ديك القابله، ولدت ديك البنت ونعسات وخلات ولدها حداها مهلوكه. السيده قالت لها شوفي يا بنتي دابا غنخليك واحد يومين 3 ايام تتوقدي على رجليك الله يعطيك الصحه، ولا 4 ايام ولا كاع سيمانه، ولكن شوفي كي ديري للدري الله يرضي عليك، انت ولدتي عندي شوفي كي ديري للدري. ها هي مجوجه براجلها، هي دايره كاغيط مع رجلها، هي تجروا عليها، هي جايه من العراق مطرشينها، ما جايبه كاغيط معها، ما جايبه حتى شي حاجه. واش خداو لي من الوراق؟ يعلم الله واش ديك السيده كيما قالت مشاو ليا الوراق، كيفاش مشاو لك هاد الوراق جايه اش غتقول لهم في السبيطار انا مجوجه به براجلي، انا عندي واحد راجلي كذا كذا، وكانت تقولها لهم ما تخافش، كانت تجي تقول لهم انا مجوجه، تجيب غير 2 شهود بانها مجوجه. المراه تاهي زاد كملت عليها وهي القابله، عندك كي غديري مع الدري ما عندك اوراق وغادي تمشي عليه للحبس وغديري وغتدفع عليه دار ما حامينهاش، حقوقها باينين كل شيء باين كل ما عرفاش. وهنا تنخرج واحد الخرجه تنقول بان السيده اللي كانت عندها واحد الحمل لا شرعي، اي بنت حملت لا شرعي ما ترميش في الخلا، راه ما تيدير لك والو، ما تيعاقبوش عليه. انا ما تنقولش هاد الهضره فايت قلتها باش تنقول البنات غير حملوا ما تخافوش، ما تنقولش هاد الهضره، بقاو شي وحدين بحال واحد الحلقه تيأولوها دوك المؤولين تيأولوا الهضره. تنقول بنت حملات تمشي حملات سيري ولدي في السبيطار، السبيطار غيجيو عندك البوليس السبيطار، واليوم راه تيمشيو بوليسيات وتيدخلوا عندك وتيقول لك السلام عليكم السلام ولدتي هاد الدري ايه عندك شي كاغيط عندك شي حاجه ديال بواه ما عنديش، تيدير لك محضر تيقول واش غتربيه ولا غديه، غتخليه في السبيطار وغديه، تقول ما غديه، تاخذ المعلومات غديه، غتابعي شي واحد اللي حملك ايه سميتو فلان فلاني نهار دير 40 يوم اجي عندنا باش ندير لك المحضر ديالك اللي غتابعيه فلان بن فلان، اجي تابعي عندنا ونستدعيو وتاخذوا معاه تدابير، غادا تربيه ربيه ما عندوش بواه ربيه ديه ربيه، راه ما فيهاش ديو الحبس ولا كذا ولا كذا، راه ما كاينش هاد الهضره تيطلقوها الناس ما كايناش. يقول لا الشرعي لا الشرعي ما فيهاش الحبس، ما فيهاش الحبس، قلتي لا شرعي في الحبس هي اللي رميتيه، الحبس هي اللي رميتيه ومات وحصلتي. خلي الولد بغيتي تخليه لهم تما في السبيطار خليه لهم، قول ما عنديش فين نديه، قول للبوليس ما عنديش فين نديه، ما عندوش بواه ما عنديش فين نديه، خليه في نقطه الحالي في السبيطار. هاد السيده ما دارت هادشي لما ولدات ودازت واحد 4 ايام ولا 5 ايام تقريبا 6 ايام، هزات داك الدري، دريه صغيره ولدات، هزات ديك البنيه وخرجت بها ودارتها في واحد الكارطونه، بقات غادا حتى قفلات عباد الله جات قدام واحد البلاصه وحطاتها وما مشاتش، بقات فيها بنتها لان ردعتها وتتقول هي قبل ما حطيتها ردعتها بزاف، عاد حطيتها في واحد الجهه مشات بعدات ودارت الدوره وبعدات ولقاوها الناس ودات تشوف الناس تجوقوا على بنتها ودات تشوف البوليس جاو وجات وقفت وسط عباد الله واقفه، كلشي اللي يقول مسكينه دريه صغيره باقا حيه لا اله الا الله حشوهم عليهم اش غيديروا مع الله كذا كذا كذا. السيده بقات واقفه معاهم وتتسول الناس دابا فين غيديو هاد البنيه مسكينه، قال لها غيديوها السبيطار نقطه الحليب في السبيطار هنا فاس، قال هنا فاس مسكينه. خلات البنت مشات وتبعتها للسبيطار، لقات واحد المراه واحد فنيه مسكينه بلا ما جبت سميتها، واحد المراه وهنا تنحييها ديك المراه العمل ديالها اللي دارت، وتنحيي جميع الفنيات وجميع الممرضات ديال زوبيتو، تنحيي مع الخدمه اللي تيديروا راكم تتشوفوهم وتيضربوا التمارين اللي تيضربوا، لا اللي عند الوالدات في الماتيرنيتي ولا اللي في وسط في البلاصه فين ناعسين المرضى، راكشي الممرضات كيفاش تيخدموا. هذوك الناس خصنا نحترموهم ونحترموهم.
راه تشوفوا دوك الناس خصهم يتحترموا، دوك الملائكه البيضاء كما تنسميهم، ميزان فيلمي وميزان فيلميير، العمل اللي تيقوموا به راه خصهم غير الاحترام. تيبقى فيه الحال لما تمشي مستشفى عمومي، سيرتو المستشفيات العموميه، وتلقاو بعض الناس كيفاش تيتصرفوا معاهم. هذا تيلزمنا، هذا تيقول شوفوا لي هذه الورقه، الاخر تيقعد دير لي البراءه السيده سربينا، تلقاهم ساكن تيطيروا ديك الفاميليات، تيطيروا تيتحملوا مسؤوليه كبيره، والله يعاونهم تنحييهم. هذيك الفاميليا تنحييها اليوم، اذا كانت باقا في الحياه، قال السيده باقا في الحياه بانها مسكينه مريضه تنحييها، وراها عايشه مدينه صفرو تنحييها. هذه المراه هذه اش دارت هذه المراه هذه؟ دخلت عندها السيده وقالت لها السلام عليكم، قالت لها السلام، قالت لها اختي واحد السيده لقاوها، واحد البنيه لقاوها وبقات فيا وانا عندي الحليب ترضع، بغيت غير نرضعها في سبيل الله. قالت لها السيده دخلي، لا دخلي، عطاتها البنيه ورضعتها. قصه مؤثره بحال القصه ديال سيدنا عيسى كيفاش رضعته امه بعد ما ماتوا وتبعته باش ترضعوا، قدر الله وردعتها ومشات في حالها. وفي ديك العشيه رجعت للسبيطار ارتقدت في الفاميليا، قالت لها مالك؟ قالت لها هذيك البنيه ردعها. عاوتاني جيت ترضعيها، قالت لها جيت نردعها وردعتها ومشات. ربك مسكينه كما قالت تتردع وتتكمل تكون غدا تبكي، ما ساخياش بنتها وما عندها فين ديها وشكون اللي غيشدها من عندها، وخايفه من المخزن، وهي من المخزن ما عنده ما يدير لها ما قيساش، وهي خايفه من المخزن، مخلوعه بوحدها تشوصها بوحدها في الدنيا، ساكنه عند ديك المراه مخبيه في ذاك البيت، وخصها قاعد تخدم، واش غتبقى هي نافسه زعما تشد 3 شهور ديال النفاس غتنوض تخدم مسكينه. قالت لي الوالده الله يرحمها واحد الوقت، الله يرحم والدينا اجمعين، قالت لي واحد الكلمه تعجبت ليها، قالت لي ولدي نهار 3 ايام نوضوا نصبنوا، نهار 3 ايام كنا نوضوا نصبنوا، نهار 3 ايام. شوف العائل والدينا التمارين يضربوا، تنقول لهم ولدتي يا وليدي نهار 3 ايام بدنا نصبنوا، بدنا نطيبوا لكم، بدنا نديروا. الله يسمحنا من الوالدين، الله يسمحنا الوالدين. وبكري كانت الحياه صعيبه صعيبه صعيبه، الله يسمحنا منهم. اغلبيه ديال الوالدين ديالنا وجداتنا وداك الشيء دوزوا حياتهم مساكن في التماره والخدمه والعادة وربونا ربوا اجيال اش داروا في الدنيا، والله يرحمهم. وديك السيده كانت تخرج ترضع بنتها وتمشي تتبكي، ورجعت النهار الثاني عاوتاني عندك الفاميليا، السلام عليكم السلام، قالت لها اختي رد هذيك البنيه، ردعتها. وديك السيده قالت لها انت والده؟ قالت لها ايه. عندك شي ولد في الدار؟ عندك الحليب؟ اذا انت والده. الحليب تكون عند المراه اللي عاد ولدات، شنو عندك؟ قولي لي غير عاودي لي. بقات تبكي، قالت لها ديرها بنتي. قالت لها واش رميتيها؟ قالت لها ما عنديش، عندي الله هو اللي عندي ورميتها. ولاش انت ضيعتيها وما كيما خدمتي ما كيما؟ قالت لها ما عنديش. قالت لها اش غديري؟ قالت لي انا غنعاونك وما تخافيش، غنعاونك حتى الاخر ما تخافيش. قالت لها اش غديري؟ قالت لها غنعيط عند البوليس. قالت لها انا مزوقه فيك. قالت لها ما تخافيش، ما انت غتشوفي ما غيجيو اش غيديروا. عيطت ديك السيده عند البوليس وجاو البوليس وقالت لهم ودي هاد السيده هذه راه بنيتها، وراه حطتها وندمات وهي جات ليها. وهنا كانوا كما تيقول في القانون العدول الارادي، من نفسها جات، ماشي خافت من شي قهر، رجعت لبنيتها على خاطرها، ماشي شي واحد اللي هبط عليها باش نزل عليها شي نزله وقال سي جي بنتك. لا، قلبها فؤادها كبرتها هي اللي جرتها باش ترجع لبنتها. العدول الارادي تسمى في القانون. ورجعت لبنتها. البوليس داو السيده قال له ودي واش بنتك؟ ايه بنتي انا شتيتيها كذا كذا، ما عندكش الكاغي ديال الراجل، ما عندكش الكاغي ديال الراجل، ما عندكش كذا ما عندكش كذا، راجل ديالو في العراق ودام ما عرفت مات ولا شنو وقع ليه، وانا شق عليه شق عليها. علموا واقفه مع ديك الانفيرميير، حتى تقول لك الانفيرميير مشات معاها امراه كبيره ومعروفه، كانت معروفه، مشات معاها قالت للبوليس انا نمشي معاها، ما عندها حد نبقى بجنبها ونمشي معاها. ومشات معها هذيك البوليسيه هذيك يا ربي الانفيرميير عفوا، مشات معها ديك السيده، ومشات معها الكوميساريه وجنبها، وهازين الدريه الصغيره بعد ما علموا المدير ديال البيطار وعلموا السيد وكيل الملك. والسيد وكيل الملك قال لهم تاكدتوا بان هي السيده وهذا كذا؟ تاكدنا. قال لهم سلموها بنتها. هما يسلموها بنتها. وديك الفاميليا قالت لها شوفي يا بنتي سير ديري بنيتك وخدمي وخليها عندك المراه ودوري مع ديك المراه، قولي غندور معاك وقبلي البني واجي انا نبقى نعاونك، من خصك الحليب اجي نعطيك الحليب ديال الغبرات ديه لا باش تعاوني، واجي ندور معاك باش الحويجات وكذا كذا. وبقات ديك الفاميليا ديك السيده تمشي
والفاميليا عاونت على واحد الخدمه، عاونت على واحد الخدمه دبرت لها فيها، ولات خدامه واحد الخدمه، وتدوز عند الفاميليا دارت معها علاقه، وتعطيها حويجات وتعطيها حليب وتعطيها ماكله، وسيري عند بنتك، وتعطيها حليب وتمشي لعندك، وسيري عند بنتك. واحد الوقت ديك السيده قالت للفاميليا لقيت واحد الخدمه ولكن بعيده وخدمه مزيانه، ولكن غنبقى نجي غير مره ولا جوج في السيمانه. ديك الفاميليا جات مع عندك المراه شاده البنت، قالت لها شوفي كانت تجي كل عشيه، ولكن دابا غتزيد تخلصك، غتعطيك حتى 10000 ريال ولا 12000 ريال في السيمانه، في الشهر يا ربي غتعطيها لك، وتشري لك الماكله ليك، وتشري الماكله للبنيه، الحليب ديالها وداك الشيء، وتشري لك انت الماكله وتكسيك وتعاونك في الماء والضو، ولكن ديالها غتبقى تجي مره في السيمانه، خليها تخدم الله يعاونها، وانا غنجي نشوفك مره نجي نطلع عليك. قالت لها واخا. مشات المسكينه خدامه ولات تجي مره في الاسبوع، تدوز السبت والحد مع بنيتها وترجع، وديك الفاميليا تطلع عليهم وهي بقات عند ديك السيده. ولكن اش وقع؟ واحد النهار ديك الفاميليا جاتها واحد الخبار، وقالت لديك السيده، قال هذيك المراه اللي عطينا البنيه تدخلش تتسعى بها، والنهار كله يهزها تتسعى بها. الفاميليا تاكدت وعطات ديك السيده، قالت لها ديك السيده تتسعى لك بنتك، قالت لها انا راه قالوا لي الناس وما تقدرش، قالت لها تتسعى بها، حنا غنمشيو عندها، وما خصنا نمشيو عندها، خصنا نمشيو نحصلوها، نقابلوها نحصلوها نشوفوا واش تدير. غتقول لها السبت والحد ما غنجيش انايا هاد السبت والحد. وداروا هاد اللعبه وحصلوا السيده فعلا تخرج بالبنت تبقى تسعى بها في الزنقه، وبزاف العيال تيسعوا بالدراري في الزنقه، بزاف تيسعوا بالدراري. راه كاين تيكريو الدراري، تيكريوهم والله الا تيكريوهم، تيكون ب 50 درهم و100 درهم في النهار. وراه قلت واحد النهار راك تشوفوا شي عيالات حاطين الدراري قدامهم، الدراري ناعسين، وتشوفوا دوك العيال تلقاهم في العمر مقادين، واش ولدتيهم كلهم 3 مقادين، تلقاهم مقادين وتلقاهم ناعسين، كان تيعطيهم ديك الكينه ديال النعاس وتينعسوا تيبقاو ناعسين، الدري في 12 نهار هو ناعس ومغطيهم وحاطهم قدامها. وكاين اللي ركابيه يصبحوا العافيه وغادي يبن جارها، تيقول صدق الله، وجار بنت مسكينه صغيره تيضرب بها المدينه كلها تيضرب بها. انا ضد التسول الدراري الصغار، ضد التسول الدراري الصغار. وردوا بالكم من هذه القضيه هذه، هذوك الناس ما يتسالوش اعانه. من تشوف واحد جار دريه هو باقي صحيح، ولا مراه دايره 3 دراري جاب ربع مركبه واحد وجره 3، راه تيكريهم. راه قليل اللي ولادها، كاين اللي ولادهم ولكن قلال. بحال هذه انتم شفتوا تهز الدري تمشي تسعى بها، الدريه صغيره تسعى بها، الدريه عاد زايده وهي تسعى بها في الزنقه. المراه حصلت هذا قالت لي اعطيني بنتي، هنا قالت لها الفاميليا خديتي بنتك، هاد بنتك تروحي معاها، نعطيوها شي ناس يربيوها وتبقى سميتك على بنتك، ونعطيوها شي ناس يربيوها، وانا غنهز لك شي ناس يكونوا مزيانين. وراه كاين هذيك السيده اللي مسؤوله، ديك الممثله الاجتماعيه اللي تمشي معاهم تعرف دارهم في كاينين في كذا في كذا في كذا، قالت لها واخا توكلي على الله. ودبرتهم في واحد المراه واحد العائله في فرنسا عايشين، وكانوا حاطين واحد الطلب، لان الطلب تيتحط عند نقطه الحليب، بغاو يربيو شي بنيه. واش بدات دوك الناس واتصلت بهم، وجاو دوك الناس من برا اتصلوا بالفاميليا بديك الام وقال لها شوفي هذه راه بنتك، حنا غندوها لفرنسا وغنقيدوها وغادي نديروا لها كاع اللوازم، وبنتك راه غتشوف فيها كل عام لما نجيو، وغادي نساعدوك حتى تجي تشوف بنتك عندنا، وما تخميش راها بنتك وهذا عهد منا. وداو ديك البنيه وداوها لفرنسا، صوبوا لها ورقتها، داوها لفرنسا بطريقه قانونيه، طريقه المخزن، وداوها لفرنسا. فين مشات ديك الام؟ واش بقات تشوف بنتها ولا لا؟ دوك الناس التزموا فعلا، وديك الفاميليا ديما معهم اتصال، وجاو في عطله وجابوا البنيه وبقات مع امها مده، وجابوا العطله الثانيه وبقات مع امها، وساعدوا الام وداوها لفرنسا، ساعدوا ديك الام وداوها لفرنسا معاهم. وكبرت البنيه حسب المعلومات ديال الناس والجيران ديال الفاميليا، والام ديالها راه معاها في فرنسا عايشه. شنو الافاده من هذا الشيء هذا؟ هاد البنت حقيقه كون قلنا هذيك راه بقات تما، اخرى بقات تما، ربي كبير غادي يبقى فينا الحال. ولكن داو ديك البنيه وداو الام ديالها عايشه معاهم في فرنسا بخير وتدخير، ومره تجي تطلع ديك الفاميليا ولات مرة ما خاصها حتى شي خير الحمد لله. لما كل شيء يجري عليها وكل شيء نبدها، حتى واحد ما بغاها وهي ما كانت ما عارفاش بديك الحمل وديك الكرش، وتابعه بنيتها في الزنقه وما تيهزوها البوليس، وتابعها في نقطه الحليب وهي تترضع، وبقى عندها غير الله، الله بقى بجنبها والله عاونها.
الثقه ديال الله خصنا تكون عندنا ثقه في الله سبحانه وتعالى. واشنو استفدنا؟ استفدنا نحنوا على البنات المساكن اللي تيحملوا حمل لا شرعي، ما نبدوهم شيء. البنات اللي تيحملوا بلا كاغيط وكتاب عليها المكتوب ما نبدوهم شيء ولا نحقروهم. واخا تكون مع عائلتك تكون ولادك تكون بنتك، خذوا بيديها. قدر الله تيوقع واحد المصيبه توقع في هذه المصايب. شحال من واحد حمل بنت وهزها مسكينه تدور بها وغدا بها، شحال من واحد حمل بنت وغدا هز ذاك الولد وهو مكاحز اللور تتكسر تينكر وغتلصقوا فيا انا راه والله ما تلصقوا فيا. ولا تعرفوا ولده ضربها بنكره، وشي عائله بنتهم تدير شي مشكله دارتها طاحت عليها القضاء، وقع عليها القضاء، تلقى كلشي ولا ضدها، كلشي ضدها. هادشي تيجعلهم تيمشيو يرميو الدراري وتيرميو الدراري في البالوعات ديال الزبل، وتيرميوهم في الزناقي، وتيرميوهم مقتولين، وتيرميوهم هذا. وناس خايفين من العار ولا خايفين من المخزن ما عندهم يدير لك، ما عندك بلاش تخافي. ولا خفتي من العار، انا تنقول هاد الناس اللي غيحملوها العار تقوا الله في هاد البنات، تقوا الله فيهم. والبنات اللي كتب عليكم الله هذا المكتوب ما لقيتي كيدير ليه يدي نقطه الحليب بغا حطيه في السبيطار، ما تخافيش، عطيه نقطه الحليب، خلينا الناس اخرين يربيو ويديو. عاود ما تحطيها هي حطاتو وهي مسكينه براجلها وبكاغيطها، ولكن كتب الكتاب في الاخر راجل غبر وما كاين لا كاغيط لا والو، ما كاتب الله. وربي دار لها مخرج. والله يجعلنا كلنا مخارج من هذه الدنيا هذه. والله يحفظكم ويحفظ وليداتكم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.